السلام عليكم حبابي وحبيباتي، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الظروف والاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم كما كتشوفوا معنا في الفيديو نحضر معكم طويجين ديال الخضرة والدجاج. كما كتشوفوا شديت طويجين وقررت فيه البصله هكا دوائر وحطيتها في الطويجين ديالنا، ومن بعد شديت واحد الفخيطه ديال الدجاج هي اللي درتها. مع انا الصراحة ما كيعجبنيش الدجاج بزاف في الطاجين، كتعجبني فيه الخضرة. المهم هاد الدجاج كيبننا داك الخضرة ديالنا وداك الشيء. المهم شديت الدجاج درت فيه شوية ديال الثومه وشوية ديال المعدنوس، وهنا عندي واحد المعلقة صغيرة ديال الابزار ومعلقة صغيرة ديال الخرقوم ومعلقة صغيرة ديال السكنجبير وشوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت، زيت المائدة. المهم باش كنشرملو هاد الفخيضات ديالنا، هاد الفخيط ديالنا وشوية ديال الزيت المائدة، كنخلطو فيها هاد الشرموله كما كتشوفوا هكا مزيان مزيان داك الفخيط ديال الدجاج ديالنا. ومن بعد كنديرو على داك البصيله في الطويجين. وهنا من بعد ما درت الطويجين ديالي فوق البوطه ونقيت الخضيره ديالي وغسلتها مزيان مزيان كما كتشوفوا. هاد البطيطه عندي الصغيرة، هاد ميني بطاطا لقيتها الصراحة في السوق كتباع وخديت منها واحد الكيلو، قلت علاش لا ما نديرش بها شي طويجين، كتجي بنينه الصراحة هكا تكون ما تقسموهاش، تخليوها هكا على كمالها. ودرت واحد شوية ديال الخيزو بحال هكا ستفتو وستفت الخضيره ديالنا، وزدت واحد شوية ديال الشيفلور من الفوق. راه جا بنين هاد الطويجين. انا خوتي داك الشريميله اللي كانت شاطت لي على الدجاج اللي كنت شرملت بها الدجاج، ضفت لها واحد شوية ديال الماء وخلطتها هكاك مزيان، خويتها على الخضيره ديالي من الفوق. ومن بعد ما خويت داك الشريميله زدت هنايا واحد شوية ديال الزيت البلدية، حيت راني كنت درت الزيت المائدة في الاول. هنا شي 4 ديال المعالق ولا 5 ديال زيت العود. من بعد اخوتي درت كاس ديال الماء، هنايا درت كاس ديال الماء صافي. سديت على الطويجين ديالي وخليته يطيب على نار مهيله. كما كتعرفوا الطويجنات راه خصهم يطيبوا على النار تكون مهيله. هنايا خوتي راه كنت حليت عليه كنبدا يلاه بدا كيغلى هنايا راه بدا كيغلى شوية بشوية. المهم تسنيتو حتى طاب الطويجين ديالي وكليتو، وبصحتكم وراحتكم حتى نتوما. وكنتمنى اللي شاف هذا الفيديو ما ينسانيش من like ومن التشجيع ديالكم من abonner، وإلا عجبكم الطويجين ديروا لي عليه الكومونتيرات. وشكرا بزاف ليكم، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.